لا اله الا الله. هذا الشاب العراقي، شوف هذا الشاب مهندس خطيه، يشتغل عماله. لا اله الا الله. وبايد. يعني العراق يبقى هيك. بايد وحق. خطيه والله العظيم. هذا مهندس، هذا مخلص عود. والله مهندس. يلا والله هذا عملك شرف، هذا شرف والله. اشتغل احسن ما تقعد، واحسن من هاي السياسيين، كل شهاداتهم تزوير، كله تزوير تزوير. اشتغل عمالي يا اخي، ما يصير هيك. اشتغل اشتغل، الله كريم، اشتغل والله العظيم احسن من 1000 واحد انت.